السلام عليكم. صباح بخير هنين. واخا في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نشوفوا كيفاش انطلاقا في كومبو بحال الكومبو بوكس تندير ريشيرش. مثلا الكومبو بوكس نورمالمون غيطلع ليا مثلا كومبو بوكس ديال لينو، غيطلع ليا بزاف ديال لينو. واخا مثلا عندي باز دوني كبيره، عندي واحد 600 700 800. دونك انا بغيت نقلب على واحد لو نوم في الكومبو بوكس، ما نبقاش نتسارع عليهم كاملين باش نقلب. خصني ندير مثلا تنقلب على رضا، خصني نكتب ار يعطيني كاع هذوك اللي تيبداو بار، نزيد الاي يعطيني كاع هذوك اللي فيهم ار اي، نزيد دي يعطيني كاع هذوك اللي في ار اي دي، تنطيح في رضا. دونك تنختصر الميثود ديال الريشيرش. واخا هذه اللي تنشوفها في كاع لي سيت، ملي تقلب على لي فيل ولا تقلب على لي بي ولا تقلب على شي حاجه، ملي تدخل تكتب غير الحرف الاول وتيطلع لك داكشي الحرف الاول اللي جاي. هذه هي اللي غنشوف نحاولوا نشوفوا دابا كي غنخدموا. واخا دونك حنا اش غنحاول ندير، غنكري فورم بسيطه هي هذه فورم 2 وغنحط فيها نسري فيها واحد البوطون. واخا تول بوكس نسري فيها واحد نسري فيها واحد كومبو بوكس ياك كومبو بوكس. واخا نزيدو واحد لابيل هنايا، لابيل ياك شنو غنسميوه النو. اوكي دونك هاد الكومبو بوكس هذا باش غيعمر بلي نو. دونك بار ديفو اول حاجه غنديرو ياك اول حاجه غنديرو هي غنعمرو الكومبو بوكس ديالنا. مناش عندي الباز دوني ديجا هنا، هادي لابليكاسيون، هذا هو البروجي اللي خدامين به هنا. ها هو ابليكاسيون 2. غنجي لهنا غير باش نفتحو نشوفو الباز دوني ديبوغ. ها هي ندخلو ليها ونشوفو لي نو اللي عندنا. الا تلاحظوا ملي تكون عندي باز دوني اكسس ولكن ما بغيت تكون الباز دوني، الا ما بغيتش نتلف في الشمال تنحطها في ديك البين. فين هي؟ حنايا فين خدامين غنخدمو في كليون، نخدمو على اساس الكليون. فين هو الكليون؟ ها هو. دونك لي كليون هادو هما اللي عندي. نو لو برينون ديال الكليون، واخا نون كومبلي ولا نون الكليون. واخا يا اما نخدمو هادو ولا نشوفو لي برودوي، نشوفو شي حاجه اللي غادي تجيكم مزيانه. عرفتي نشوفو مثلا لي برودوي، نشوفو لي زوتيليزاتور، فورنيسور. شوفو الفورنيسور. واخا نخدمو على الفورنيسور اللي فيها بعدا 3 ديال لي شهور. دونك هاهي الباز دوني عندي هنايا، وعقلو بان فورنيسور وهذا نون اف. واخا نحيد هادو باش تبقى لنا غير هاديك اللي بغينا. اوكي نخليها ديما حدايا باش نبقى عارف اش ندير. اوكي مزيان. هذا حتى موديفيكاسيون غير سير اونجيستر. واخا دونك اول حاجه قلنا غنديرو شنو هي غير خصني نعمر الباز دوني ديالي، نعمر باردون الكومبو بوكس ديالي. دونك وقتاش يعمر في اللود. دونك كنكليكي دو فوا هنا في الخوا، خصني نعيط على شومان شين دو كونيكسيون ديجا عندي هنا، وتنظن بانكم ولفتوها راه ولفنا نخدمو بها. فين هي فورم؟ لا ماشي هنا، كان عندي في كوموند سي ام تي شين دو كونيكسيون، راه هي اللي فيها نديرو يوزينا بعدا كذا كذا. المهم انا نهز هادو، هادي اللي بغيت، ومن بعد غادي نامبورتيو داكشي. كنترول سي فورم 2 ديزاين. اوكي كنترول في. دونك قبل ما نديرو هادشي عاوتاني كيما مولفين تنديرو، خصني نجي لهنا. ها انت تلاحظوا الا منين كتب داك السطر غنجيو لهنا غنلقاو مسطر ليا لها سي ان او لو دو بي كونيكسيون، لان ما معروفاش، ما غوتش عليها، ما غوتش على الباكيج اللي فيها. دونك خاصني نجي ندير هنا، خاصني ندير يوزين ياك يوزين اسباس سيستم بوان داتا بوان او ال دي بي بوان فيرغول، حيت خدامين بلاكسيس. دونك لاكسيس راح هو ال دي بي. واخا اون فوا ديكلاريتهم، دونك اش خاصني نجي لهنا نديكلاري هادوك لي ميثود اللي داخلين في اول دي بي اللي نحتاج، اللي هما اسكي اول دي بي كونيكسيون، اول دي بي كوموند، اول دي بي داتا ريدر. دونك يكونوا كاملين بوبليك. اول دي بي كونيكسيون سي ان بوبليك، اول دي بي كوموند سي ام تي بوان فيرغول بوبليك اول دي بي داتا ريدر دي ار بوان فيرغول. واخا
دونك انا من ديكلاريتهم ساليت صافي. دابا بقى ليا غنجي نينيسياليزي لا شين كونيكسيون. شين كونيكسيون ديالي كما قلنا سي ان ايغال ولا دو بي كونيكسيون تنعطي بروفايدر. بما نخدم انا بميكروسوفت خدام بلاكسيس من 2003 الفوق، يعني 2003 2007 2010. بروفايدر ديالو هو ايس مايكروسوفت بوان ايس بوان ولا دو بي بوان 12.0 واخا. بينما من 2003 لتحت هو مايكروسوفت بوان اي بوان جيت بوان ال دي بي بوان 4.0 واخا. دونك السورس ديالي الباز دوني ديالي سميتها عبد الاله. وبما ان عندي في هاد لومبلاسمون هذا عندي في هاد الشوما هذا اللي في لابليكاسيون ديالي في البين في الديبوغ، ما نعطيه الشوما تنعطيه غير السميه. الا كانت عندي في بلاصه اخرى مثلا عندي في السي ولا في الدي، اذا كانت عندي مثلا في السي ولا في الدي غنضطر هنا نعطيه سي دو بوين سلاش كذا عاد نعطي واخا. دونك مزيان. دونك هذه هي اول حاجه مزيان. دونك دابا شنو بغينا نعمرو الكومبو بوكس. هذا الكومبو بوكس غيعمر في اللود. دونك هنا نكملو نديرو سي ان بما اننا في اللود بون اوبن ياك بون فيرغول هذا مسطر لي سي ان بون صافي سي ان بوب اوبن. دونك شنو فتحنا كونيكسيون. دابا واش خصنا نعمرو الكوموند ديالنا. دونك سي ام تي ايكال نيو دي بي كوموند ياك نفتحو القوس ونعطيو الروكيت. الروكيت ديالي شنو هي؟ بكل بساطه نقول ليه سيليكت نو اف فروم فورنيسور ياك سميتها نو اف بدا نو اف فروم فورنيسور ياك. دونك نقولو ليه سيليكت نو اف فروم فورنيسور. نشوفو كيفاش مكتوبه باش ما نخطئوش فيها. نكوبيو حنا كاع نقولو ليها رونومي اوكي يلا لاكس معليناش فورنيسور صافي نورمالمون هي هاديك مزيان. وهاد الكوموند غتمشي عن طريق هاد لاشين دو كونيكسيون اللي هي سي ان و بوين فيرغول واخا. بمعنى في هاد الكوموند ديالي اش قلت لي دابا عطيني لي نون. دونك تنسينو غيصيفط ليا لي نون. بما ان هادوك لي نون اللي غيصيفطهم خصني ندير لواحد البلاصه فين نحطهم هي داتا ريدر. ونديرو دي ار ايكال سي ام دي بوين اكزيكوت ريدر ياك خاويه بوين فيرغول واخا. دونك دابا غيخصني نباركوري هاد الداتا ريدر ديالي. دونك واي دي ار بوين ريد ياك شنو خاصو يدير. خصنا نعمرو كومبو بوكس ديالنا بكل بساطه. سميت كومبو بوكس تكون سميتو كومبو بوكس 1 بوين ايتمز بوين اد باش غيعمر بالدي ار زيرو حيت نريكوبيريو حاجه وحده اللي هي نو اف. دونك عندي بوزيسيون وحده عندي كولون واحد في الدي ار اللي هو زيرو. دونك دي ار زيرو زيرو بوين تو سترينغ مرة خاويه على فان بوين فيرغول صافي نورمال. مورا ما قلت حتى حاجه نديرو غير سي ان بوين كلوز اوكي مزيان. دونك دابا اش يبقى لنا نتيستيو. نجيو انا بعدا نقولو ليه باش يديماري لنا بالفورم 2. دونك نجي لهنا نعطيه فورم مالك من هذا فورم اف او ار فورم 2 واخا نكزيكيوتيو ونشوف واش غيعطينا. يلا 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 راه تقيد شويه لان مفتوحين بزاف ديال الحوايج. كاين ايرور. شنو قال لك هنا؟
Les informations le moteur de base de données Microsoft Access ne peut pas trouver la table دونك يا إما خاطئين فيها فورني. خصنا نشوفو كيفاش مكتوبة هادي FOURNI2S FOURNI2S EUR. عرفتي تيكون شي ايرور تسقط حماق نتا دابا راك كاتبو قاد. شنو عاوتاني قالك من لازم القصص ديالاش هادي مالو باقي عاوتاني كاين ايرور. واخا كاين واحد الحاجة هنا اللي كاينة هي ممكن إلا زديت غير لاباز وعاودت غادي ليكزيكسيون موديفيت ستارت ماشي حيت دابا هو الديفو ديال لاكسيس. ديفو الا كانت عندك لا طابل ديجا اوفيرت محلولة واخا ما يمكنش نفتحها وندير فيها الخدمة. دونك راه لاحظتو ملي كتعدي لا طابل مفتوحة في لاكسيس ملي تنجي ندير تيقول لي راه بغينا نقلبو على طابل ملقيناهاش يعطيك دي بروبليم. دونك درنا دينا لا طابل صافي هو وقت. دونك كنجي لهنا نبرك ها هما لهنا مزيان. دابا حنا افيشون بطريقة عادية واخا. دابا حنا شنو بغينا الهدف ديالنا كامل شنو هو ندير لا ريشيرش ولا مين يكون عندي الكومبو بوكس امر كيفاش غنقلب نكتب ار يعطيني غير اللي تبداو بار وانا غادي واخا مزيان. دونك نرجعو لافورم ديالي. دونك هنا كيخصني اول حاجه نقلب على شنو هو ليفينمون اللي غنخدم عليه. هنا ايفينمون غنخدم واخا. دونك دابا خصني اول حاجه نعرف هنا شنو هو ليفينمون اللي كنا تنقولوا. هنا ليفينمون اللي خدمنا به هو اللود يعني من تشارجا لاباج يعمر هذا. كاين عندنا مثلا نديرو بوطون تنبركو عليها تعمر كومبو بوكس مثلا ليفينمون تيدير على البوطون هو سير كليك يعني حتى تنبرك. دابا هنا وقتاش غيولي خاصني نلعب على هذه يعني وقتاش مثلا من نكتب ار يطلعوا لي صحاب ار. دونك الوقت اللي هذا التكست اللي مكتوب هنا يتابديت يتموديفي يتبدل واخا بحال ندير لي ميزاجور. يعني مثلا في الوديه خاوي من نكتب فيه ار راه درت الميزاجور لهذا التكست هذا ولا فيه ار ما بقاتش فيه الخوا. الا درت ار ا راه موديفيتو عاوتاني ما بقاتش غير ار ولات ار ا واخا. دونك لا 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 ليفينمون اللي غندير عليه الخدمه هو سميتو تكست ابديت. دونك غنجي لهنا ها لي زيفينمون اللي عندي هاد هنايا تنبرك على الكومبو بوكس ديالي ها هو مسيليكسيوني تعطيني كاع لي زيفينمون المرتبطين به هما هادو هنا ماشي. وغنقلب على تكست ابديت تكست هاو تكست ابديت. دونك كنجي لهنا ونبرك دو فو ها هو تيجي منين يشل واخا. دونك اش خاصني ندير غنخدم بكل بساطه عادي بحال غنعاود نشارجي نعاود نشارجي هذا سميتو ديالي استغفر الله نعاود نشارجي الكومبو بوكس ديالي واخا. دونك سا ان بوين اوبن حيت ديما غنفتح الكونيكسيون على باز دوني. غنعطيه الروكيت اللي شناهي هي سيليكت ايطوال دونك حتى هي سي ام دي كذا ماشي ايطوال كونترول سي. دونك شنو بغينا عاوتاني نفس القضيه غيبقى ديما يافيشي ليا غير هذاك غير نو فروم فورنيسور. ولكن هاد المره عندي الشرط حيت كتبت الحرف الاول خصني نقول ليه ماشي كلشي غير هادوك اللي تيبدا الحرف ديالهم بهذا ياك. دونك عندي وير سمحوا لي واخا. دونك هنا ماشي كاع لي فورنيسور كاع لي نون اللي بغيت كاع لي نون دو فورنيسور ولكن هاد المره تيبداو بواحد الحرف تيبداو بواحد الحاجه. دونك عندي شرط وير نو اف تيبدا هي لايك نفتح القوس ونعطيه هاتي ليا هاك. غنعطيه شنو لايك تنعطيه بان غيبدا باش غيبدا بداكشي اللي مكتوب في الكومبو بوكس. مثلا كتبت ار هي الاولى في كومبو بوكس دونك غيبدا بداكشي كومبو بوكس ويسالي باش ما بغا هي تعني باش ما بغا واخا. دونك دابا شنو بقى ليا خصني حيت غيريكوبيري ليا عاوتاني خصني نشد ديك الداتا رايدر يعني غنعاود نفس هاد الخدمه هادي. دونك نكوبيها تفضل.
اوكي كنترول سي، كنترول في. واخا دونك شنو قلنا ليه هنا؟ قلنا ليه هادو كيبري هادو غتحطهم ليا في هاد الداتا رايدر. مزيان كلشي ممتاز. دونك دابا بقى ليا واخا دونك مزيان. دونك ها حنا درنا غير عوض باش ما يبقاش عاود تخويتو باش اشاك فوا ما يبقاش يتزاد. واخا نحيدو هادي باش نوريكم بالضبط شنو يطرا. ستارت ياك اكزيكوتو نجي نفيريفيو باش يطرا. واخا مزيان هادو هما اللي عندي بار ديفو. دونك انا نعطيه هنا ار ونشوف واش يعطيني غير هاد جوج. هانت نعطيه ار، هانت راه زاد ليا شي حوايج. علاش؟ لان ها هما زاد هاد الجوج وخلا هادوك القدام. دونك انا اش خاصني ندير؟ خاصني نقول ليه حيد القدام خليه غير جديد، تبقى تخلي لي ديما غير جديد. واخا هداك الشيء غنزيدو لي كومبو بوكس بوين ايتمز بوين كلير هاكا ونيكزيكوتيو وغتشوفو باش تفهمو مزيان. دونك دابا هكا ها هما هادو عندي ياك. هانت انا غنكتب ليه ار، شوف بقاو غير هادو اللي فيهم ار. مشى. دابا تخيل معايا بغيت نكتب ار او. دونك شوفوا معايا غنكتب ار ياك. كتبت ار، شوف الاو فين تكتب؟ تكتب قبل منه في هاد الجهه. انا مبغيتش تكتب في هاد الجهه، بغيت تكتب في هاد الجهه. دونك لاحظتوا هنا بان الراكورسي ديالي هذا الكورسور ديالي تيبقى فيكس في هاد لابوزيسيون. هانت فيما كتبت غيبقى في نفس البوزيسيون. انا لا، انا خصني صافي كتبت الحرف الاول هنا، خاص الكورسور يجي للجهه الاخرى باش ممكن نكتب الحرف الثاني. واخا بمعنى خاصني فيما نكتب شي حرف الكورسور يدوز لذاك الحرف اللي موراه. متفقين معايا؟ دونك كي غنديروا ليها نرجع للفونكسيون ديالي. دونك بار ديفو خصني الكورسور نديكلاري واحد الفاريابل اللي هو غيبقى يحدد اين بوزيسيون غيكون فيها الكورسور ياك. دونك في البدايه غنجي غنديكلاري واحد الفاريابل حتى هو هنا باش يكون معروف البروجي كامل. نديرو ليه بوبليك انت غنسميوه اي مثلا ونعطيوه بار ديفو في البدايه زيرو، يعني البوزيسيون زيرو. هذه هي البوزيسيون هذه اللي خص يكون فيها الكورسور، هي البوزيسيون زيرو. حيت لاحظتوا شنو هو الكورسور؟ ملي تنقولوا البوزيسيون دو الكورسور راه ملي تنقولوا ديك التكست بوكس تنعطيو لا طاي مثلا بار ديفو في التكست بوكس هو 255 ولا في كومبو بوكس هو 255. شنو هي 255؟ راه هي طابلو فيها سطر واحد وفيها 255 كولون، كل كولون تنحط شي حاجه. واخا ملي تنقولوا الكورسور فين يكون راه هي لي بوزيسيون ديال الطابلو، يعني هي اما بوزيسيون 0 1 2 3 4 حتى 254 حيت قلنا الطابلو تيبدا من الزيرو. دونك ملي تندير اي تساوي 0 بمعنى الكورسور غيبدا من البارتيه الاولى. واخا دونك دابا هنا فيكسيتو. دونك غنرجع للكود ديالي هو هذا اللي صايب لي ديك ابديت. شنو غيدير؟ اون فوا غنكتب شي حرف، حيت هنايا راه كتبت واحد الحرف على الاقل واحد الحرف. دونك اش خاصو يدير؟ خاصو يدوز الكورسور للجهه الثانيه. دونك الاي جديده خاصها تولي هي اي القديمه زائد واحد ولا بلوس بلوس اللي عجبنا. واخا مزيان هاكاك. دونك مزيان. دونك حددنا هذه هي البوزيسيون هي الاي. دونك ولينا عارفين منين خاصو يبدا. دابا خاصني غير نقول ليه ملي تمشي للكومبو بوكس ها منين تبدا. دونك نمشي للكومبو بوكس ها بوين سيليكسيون ستارت ياك سيليك شغل هو واش يخدم هكا. هاي سيليكسيون ستارت ايكال اي بوين فيرغول. يعني تنقول ليه هنا ها من غتبدا، من تبدا السيليكسيون، من تبدا الكتابه من ستارت هي من البدايه ديال السيليكسيون، من بدايه الكتابه في الكومبو بوكس غتبدا من هاد لا بوزيسيون. في الاول غتكون هي زيرو غنكتب هادي. المره الثانيه ملي نكتب حرف واحد غتولي الاي هي واحد دونك غيتحاز هنا. ملي نكتب جوج حروف غتولي هي جوج وهي غير. واخا صافي نجربو دابا. دونك هنا هما هادو عندي غندير ار ونزيد او. شتي راه كيرسور فين ولا ها هو ولا قدام. هنا كتبت او نلاحظ هنا بان عطاني غير ار. واخا الا كتبت ار ودرت الاي هادشي ها هو عطينا غير. ماشي يمكن يمشيو. انا حيدت هادي، انا نحيد هادي عطاهم ثلاثة. انا ندير اس ها هو عطاني غير هذا. نزيد ا ها واخا. دونك راه ما تتخلعش، راه ملي تشوفهم تيعطيوك لي فيل ولي بي وتبقى دابز معاهم. هذا هو البرانسيپ، كاين شي حاجه تدخل. واخا دونك كيما تتحاولوا نتوما درنا لينا نفس القضيه. حاولوا ديروا هنايا واحد الكومبو بوكس ديال لي بخانو وعاودوا ترينيو فيه. واخا يلا تبارك الله عليكم عاودوا خدموا هادو وفيريفيو. الا شديتوا لي غير هذا فهمتوها راه تبارك الله عليكم.